السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم في الجزء الثاني من النسج بالسلك النحاس على 3 أسلاك أساسيين. الفيديو ده إن شاء الله فيه 3 غرز. يلا بينا نبتدي. هنبتدي بالأدوات بتاعتنا النهاردة، هي تقريبا نفس الأدوات اللي كانت في الفيديو اللي فات. قصفتين، واحدة كبيرة واحدة صغيرة، زرادية ناعمة، عندي أعواد خشبية عشان أطبق عليها الغرزة بشكل واضح وكبير، ومعاها خيط عشان هو ده اللي هعمل بيه النسج أو الغرزة. عندي أسلاك، هنا أسلاك نحاس 1 ملي، وده السلك اللي هعمل بيه الويف، سلك رفيع 3/10، لفاه حوالين مكوك خياطة عشان يبقى سهل الاستخدام. هنبتدي أول غرزة مع بعض. هظبط الأسلاك في إيدي، همسك السلك اللي بعمل بيه الغزل، السلك الرفيع اسمه ويفنج واير. همسكه من تحت واثبته بصباعي الكبير عشان اعرف اتحكم فيه وفي التنشن اللي في السلك، بحيث ان يديني غرزة في الاخر شكلها نظيف و يعني consistent طول النسج. هلف لفتين حوالين السلكين اللي تحت، وبعدين هطلع السلك ما بين السلكين واعمل 3 لفات حوالين السلك اللي في النص. 2 3. وبعدين هطلع تاني ما بين نفس السلكين اللي تحت، وهعمل لفتين حوالين السلكين اللي فوق. هو ده التكرار بتاعي، عبارة عن لفتين حوالين السلك اللي تحت، السلكين اللي تحت، وبعدين 3 لفات حوالين السلك اللي في النص، ولفتين حوالين السلكين اللي فوق، و3 لفات حوالين السلك اللي في النص. هو ده التكرار بتاعي. هنبتدي تاني، لفتين حوالين السلكين اللي تحت، هطلع من النص ما بينهم واعمل 3 لفات حوالين السلك اللي في النص لوحده، وبعدين اطلع تاني في النص واعمل لفتين حوالين السلكين اللي فوق، وبعدين اعمل 3 لفات تاني حوالين السلك اللي في النص. والغرزة دي برضو ظهرها ووشها واحد. هنبتدي نطبق الكلام ده على السلك. هظبط السلك في ايدي وامسكه كويس، وهجيب الويفنج واير وهمسكه برضو من تحت وامسكه بصباعي الكبير، وهتأكد ان التنشن بتاع السلك الويفنج واير بتاعي مظبوط. هبتدي اعمل لفتين حوالين السلكين اللي تحت، وبعدين هطلع في النص ما بينهم واعمل 3 لفات حوالين السلك اللي في النص، وهعمل لفتين حوالين السلكين اللي فوق، وبعدين 3 لفات حوالين السلك اللي في النص. ان شاء الله في الصورة الاخيرة هتلاقوا ان في اختلاف برضو زي ما اتعودتوا في تكرار في عدد اللفات على السلك اللي في النص، وازاي بتدي شكل مختلف. هنبتدي مع بعض الغرزة رقم 2. هنمسك برضو الأسلاك كويس، وامسك سلك الويف أو سلك النسج واجيبه من تحت الأسلاك الأساسية وامسكه بصبعي الكبير كويس واشد، واتأكد ان التنشن بتاعي اللي في السلك مظبوط.
وبعدين هبتدي هعمل لفة حوالين السلك اللي تحت، وبعدين لفة حوالين السلكين مع بعض، السلكين اللي تحت مع بعض، وبعدين هطلع من النص. دي الغرزة دي في اولها شبه الغرزة رقم 3 في الفيديو السابق، في نصها الاول بس الفرق في ايه؟ هتشوفوا معايا دلوقتي ان انا طلعت السلم وعملت لفة حوالين السلك اللي فوق، بس مش هنزل السلم زي الغرزة اللي انا بقول عليها، لا، هجيب السلك من تحت وهبتدي من تحت خالص تاني. لفة حوالين السلك اللي تحت، لفتين حوالين السلكين مع بعض، هطلع السلك ما بينهم واخد لفة حوالين السلكين اللي فوق، واطلع السلك ما بينهم واخد لفة حوالين السلك اللي فوق لوحده. هو ده التكرار بتاعي، يعني كأني بطلع السلم بس ما بنزلش بتدريج، لا، برجع لاخر السلم تاني واطلع. اكرر تاني، لفة حوالين السلك اللي تحت، لفة حوالين السلكين مع بعض اللي تحت، هطلع السلك الغزل ما بين السلكين اللي تحت، وهعمل لفة حوالين السلكين اللي فوق، واطلع ما بين السلكين اللي فوق واعمل لفة حوالين السلك اللي فوق لوحده. هو ده التكرار بتاعي. طبعا الغرزة دي ظهرها بيبقى مختلف تماما عن وشها، بس الاتنين ينفع يستخدموا، يعني ما هياش وجه واحد. هطبق الكلام ده على السلك. عارفة الغرزة دي والغرزة اللي جاية يعني فيهم تدقيق شوية، او المفروض ننتبه شوية للتفاصيل، بس اول ما الواحد يعمل بيها مثلا مسافة 5 سنتي خلاص بتبقى سهلة جدا يعني. همسك السلك كويس واظبطه من قدام، وهجيب سلك النسج وامسكه من تحت واثبته. هعمل لفة حوالين السلك اللي تحت، لفة حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، هطلع السلك ما بين السلكين اللي تحت واخد لفة حوالين السلكين اللي فوق، واطلع سلك الغزل ما بين السلكين اللي فوق، واعمل لفة حوالين السلك اللي فوق لوحده. يعني هي لفة حوالين السلك اللي تحت لوحده، وبعدين لفة حوالين السلكين مع بعض اللي تحت، ولفة حوالين السلكين اللي فوق مع بعض، ولفة تانية منفردة حوالين سلك واحد فوق. بكرر تاني، لفة حوالين السلك اللي تحت، لفة حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، بطلع السلك ما بينهم واخد لفة حوالين السلكين اللي فوق، واطلع السلك ما بينهم واخد لفة حوالين السلك اللي فوق لوحده. ودايما ادمج واضغطهم كويس. هكمل انا بقية السلك واوريكم الشكل النهائي ان شاء الله هيكون عامل ازاي. هنبتدي دلوقتي الغرزة الثالثة، هي شبيهة جدا بالغرزة رقم 2 بس فيها فرق بسيط جدا هنشوفه دلوقتي مع بعض. هنمسك الأسلاك برضو من تحت ونثبته كويس، سلك الغزل، هناخد لفة حوالين السلك اللي تحت لوحده، بعدين لفة حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، وبعدين نطلع ما بينهم وناخد لفة حوالين السلكين اللي فوق مع بعض، نطلع ما بينهم ولفة حوالين السلك اللي فوق لوحده. لغاية دلوقتي بالظبط زي الغرزة اللي فاتت. الفرق ان بدل ما هاجي من تحت زي ما انتوا شايفين واعمل زي المرة اللي فاتت، لا، هنزل السلم بس درج سلك سلك، يعني هلف لفة حوالين السلك اللي في النص، وبعدين الف لفة حوالين السلك اللي تحت خالص،
هو ده التكرار بتاعي. تاني، لفة حوالين السلك اللي تحت، لفة حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، هطلع ما بينهم واخد لفة حوالين السلكين اللي فوق مع بعض واطلع ما بينهم، واخد لفة حوالين السلك اللي فوق، وبعدين ارجع انزل اخد لفة حوالين السلك اللي في النص لوحده، ولفة حوالين السلك الاخير لوحده. هو ده التكرار بتاعي. بيديني شكل مختلف، يعني الاختلاف طفيف جدا ما بينه وما بين الغرزة السابقة. اهو طلعت السلم، هنزل بقى لفة حوالين السلك اللي في النص ولفة حوالين السلك الاخير. والغرزة دي بتبان جمالها لما بتنضغط جامد مع بعض، لما بتبقى بعيدة عن بعض بتبقى شكلها مش حلو. هنظبط الاسلاك عشان نبتدي نشتغل عليهم. همسك سلك اللزج من تحت وهثبته بصباعي الكبير كويس، وبعدين هظبط الاسلاك الكبيرة الاساسية بتاعتي. بعدين هبتدي لفة حوالين السلك اللي تحت، لفة حوالين السلكين اللي تحت مع بعض، هطلع من النص ما بينهم واخد لفة حوالين السلكين اللي فوق مع بعض، واطلع ما بينهم واخد لفة حوالين السلك اللي فوق، وابتدي انزل اخد لفة حوالين السلك اللي في النص لوحده، ولفة حوالين السلك الاخير اللي تحت لوحده. هو ده التكرار بتاعي، ودايما اضغط بعد كل تكرار لان الغرزة دي مهم جدا فيها ان هي تتضغط كويس. هكرر تاني. وهدمج برضو زي ما قلنا. كرر تاني، لفة حوالين السلك اللي تحت، لفة حوالين السلكين مع بعض اطلع ما بينهم، لفة حوالين السلكين اللي فوق هطلع ما بينهم واعمل لفة حوالين السلك اللي فوق، وابتدي انزل اعمل لفة حوالين السلك اللي في النص ولفة حوالين السلك الاخير. هكمل وهرجع اوريكم الشكل مع اختلاف عدد اللفات. بكده نبقى خلصنا الفيديو بتاعنا النهاردة. اتمنى ان تكونوا استفدتوا من الفيديو واكون قدرت اوصل لكم المعلومه بشكل واضح. ياريت لو اي حد عنده سؤال او استفسار او اي اقتراح ياريت يحطه في الكومنتس تحت، وانا هكون سعيده جدا ان انا ارد عليه. نتقابل ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.